أفتوني. برنامج ديني تربوي يستقبل أسئلتكم وما يجول في خواطركم، يفتيكم فيه نخبة من شيوخنا وعلمائنا الأجلاء. أفتوني. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المصطفى الهادي والمبعوث رحمة للعالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وطابت أوقاتكم بكل خير مستمعينا الأكارم في كل مكان. نسعد بكم ومعكم في مائدة علمية جديدة من برنامجكم أفتوني. في حلقة اليوم يسرني ويسعدني باسمي شخصيا محدثكم قائد الحسام، وباسم زملائي طاقم عمل البرنامج أن نرحب بفضيلة الشيخ أحمد بن حسن المعلم، نائب رئيس هيئة علماء اليمن. حياكم الله الشيخ أحمد، أهلا ومرحبا بكم. حياكم الله وأهلا وسهلا بكم وبالإخوة المستمعين والمستمعات جميعا. حياكم الله جميعا مستمعينا في كل مكان، وحيا الله الشيخ أحمد. فضيلة الشيخ، هذا سؤال يقول: امرأة صامت حتى قبيل المغرب بدقائق فجاءتها الدورة الشهرية، هل يصح صيامها وتؤجر عليه أم ماذا تعمل؟ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فهذه المرأة التي صامت ثم أتتها دورتها أي أتاها الحيض في نهار رمضان، فإن صيامها غير صحيح، لأن من نواقض الصيام خروج دم الحيض، وخروج دم الحيض في نهار رمضان سواء كان في أوله أو في وسطه أو في آخره، ذلك كله ناقض أو مبطل من مبطلات الصوم، فعليها أن تعتبر نفسها مفطرة وأن تقضي يوما مكان ذلك اليوم. بارك الله فيكم شيخ. هل لها مثلا أجر حتى لو كانت مفطرة، حتى لو أفطرت مثلا، مقابل مثلا أنها صامت طوال اليوم باستثناء دقائق معدودة؟ نعم، هناك مسألة يجب أن ينتبه لها الجميع. نعم. وهي أن الله تعبدنا بأفعال وتعبدنا بتروك، تعبدنا بأن نفعل وتعبدنا بأن نترك. فأنا أو أنت أو المستمع الكريم أو المستمعة الكريمة حينما يفعل، حينما يأمره الله فهو عبد لله، وحينما يترك شيئا فإنما يعني قاصدا به التقرب إلى الله، فإن الله يثيبه عليه. فالترك عبادة كما أن الفعل عبادة. ومن ذلك كون الإنسان يجتنب الحرام، هو قادر على أن يشرب الخمر أجارنا الله وإياكم من شرها، لكنه تركها لله، إذن فعبد الله عز وجل بهذا الترك. وهكذا سائر ما يمنع منه. أيضا في العبادات، والنساء بالذات يمنعن من بعض الأعمال وبعض العبادات في حال الحيض وفي حال النفاس، فيجب على المرأة أن تدرك بأن ما تتركه في هذا الوقت هو عبادة لله عز وجل، وتنوي به أن تتقرب إلى الله. فهي امرأة مصلية يعني محبة للصلاة، محافظة عليها لا تفوتها، وتجد قرة عينها في صلاتها. لكن جاءها الحيض أو جاءها النفاس فهي لا تصلي، وهي يعني ودها أن تصلي، لكن لأنها ممنوعة من الصلاة في هذا الحال، فإذا تعتقد وترجو أن يكون تركها للصلاة عبادة لله عز وجل، لأنه امتثال لأمره وامتثال لأمر رسوله صلى الله عليه وسلم. وهكذا الحال في الصوم، فحينما تمنع المرأة من الصوم وتمتثل أنها تترك الصوم امتثالا
لأمر الله وأمر رسوله صلى الله عليه وسلم فإنها بذلك تكون في عبادة حينما تترك هذا الصوم. وهكذا في قراءة القرآن، وفي مثلا التحفظ للقرآن كما هو في دور التحفيظ، فإن كثير من النساء يستثقلن كيف لا أقرأ القرآن أو كيف لا أمسك المصحف. يا بنتي أو يا أختي حفظك الله، إذا كنت بأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم تتركين قراءة القرآن في حالة من الحالات، أو تتركين مسك المصحف والنظر فيه إذا كنت ممن يعشق ويحب وتطمئن نفسه وتقر عينه بمسك المصحف والنظر فيه، فإن تركك هو عبادة، كما أن إمساكك بالمصحف والنظر فيه وقراءتك فيه هو عبادة أيضا لله سبحانه وتعالى. إذن فلا بد أن ندرك هذه الأمور، وبهذا يخف على كثير من الناس الذين يتعلقوا بالعبادة حينما يمنعون. هم لا يمنعون عقوبة، ولكنهم يمنعون تكريمة لهذا المصحف، لهذا القرآن، لهذه العبادة، للطواف ببيت الله الحرام، لأداء الصيام، لأداء الصلاة. فهذه عبادات على المرأة أن تعتقد أنها بفطرها عابدة لله، كما أنها بصومها عابدة لله، وهي تثاب على يومها الذي صامته لله سبحانه وتعالى، ولا أرجو أن يكتب لها صيام ذلك اليوم من حيث الأجر. أما من حيث الأداء فإن ذمتها لا تبرأ إلا إذا أكملت اليوم وهي طاهرة. بارك الله فيكم شيخ. وهذا السؤال قريب من هذا السؤال، ماذا عن المعلمة والطالبة التي جاءتها الدورة الشهرية وهي طالبة ومعلمة وتريد أن تقرأ القرآن، كيف تتعامل؟ عندنا أمران. نعم. عندنا قراءة القرآن حفظا من الصدر، وعندنا قراءة القرآن من المصحف بحمله ومسه. أما قراءة القرآن فقط، مجرد قراءة القرآن، ففيه خلاف، وخلاف أيضا قال يعني في كل طرف منه علماء معتبرون وكثير، والأمر فيه ربما أهون إذا كان يعني القراءة من الحفظ، خصوصا عند الحاجة، كمن هي ملزمة بأداء حصتها من القرآن أو بتلقي حصتها إن كانت طالبة من القرآن. هذه قد أفتى كثير من علمائنا في العصر هذا بأنها لا حرج عليها في ذلك. لكن الأمر الثاني وهو مس المصحف، أي أن تقرأ أو يقرأ حتى الرجل إذا كان جنوبا، أو المرأة إذا كانت حائضة، إذا كانت حائضا إذا يعني بتقرأ في المصحف، فهذا هو الذي فيه يعني شبه الاتفاق على منعه من قبل علماء المذاهب الأربعة وغيرها. كيف؟ الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: لا يمس القرآن إلا طاهر. لا يمس القرآن إلا طاهر، يعني لا يمس المصحف ولا يحمله ولا يلمسه إلا وهو على طهارة. أي طهارة هذه؟ بعض العلماء حاول أن يقول ما هي الطهارة المقصودة؟ ربما الطهارة من الشرك، نقول هو عام شامل، فيكون طاهرا من الشرك، وطاهرا من الحدث الأكبر، وطاهرا من الحدث الأصغر. فإن كان محدثا حدثا أصغر لا يمس القرآن، أو حدثا أكبر لا يمس القرآن، ومن باب أولى إن كان كافرا غير مسلم. إذن فهنا ينبغي أن يكون التحفظ أكبر، مس المصحف يكون فيه التحفظ أكبر، على أنه قد أفتى بعض العلماء بجواز ذلك للحاجة، وأن يكون بحائل. على كل حال أنا أرى لمن لم يضطر إلى ذلك، لمن لم تضطر من النساء إلى ذلك، عليها أن
تتمتع بعبادة الترك في حال حيضها كما تتمتع بعبادة الأداء في حال طهارتها. بارك الله فيكم. هذا طالب يسأل أو طالب يسأل يقول: هل هناك محاذير شرعية في أن يتخصص الرجل في طب النساء والولادة؟ والله إذا وجد من النساء من يقوم بذلك على الوجه الأتم الأكمل فينبغي أن لا يكون هناك رجال يتخصصون في هذه التخصصات التي يعني يكون مسرحها النظر إلى العورات ومس العورات وغير ذلك مما قد يوقعه في الشهوة المحرمة، سواء شهوة النظر أو شهوة اللمس أو ربما يتعدى ذلك إلى أشياء أخرى. لكن وهذا مجرب للأسف أن النساء لم تبدع في هذه التخصصات، والثقة أيضا لا توجد في الطبيبة كما هي الثقة في الطبيب. ومن هنا نقول إنما الأعمال بالنيات. فإذا كان الإنسان عنده نية صادقة صالحة أنه إنما يريد بهذا التخصص نفع النساء ورفع المعاناة عنهن والوصول إلى حل إشكالاتهن الصحية بهذا التخصص، ويجد من نفسه العزوف عن اتباع الهوى واتباع الشهوة، وأن ينظر ويديم النظر إلى العورة وينظر بدون ضرورة أو يلمس بدون ضرورة، فمن كان بهذه الصورة فإن شاء الله أنه على خير وأن الله يأجره على ذلك. أما إن كان كما هو شأن بعض الشباب للأسف طيشه يتخصص هذا التخصص وهو يريد أن ينظر ويريد أن يرى ويريد أن يلمس ويريد أن فهذا لا شك أنه آثم وأن تخصصه بلاء عليه وعلى الأمة. بارك الله فيكم. وهذا سائل يسأل عن حكم حبس الطيور لغرض الزينة، كان يضعها في المنزل أو في المكتب. لا حرج في ذلك إذا كان هناك غرض صحيح، بشرط أن لا ينساها ولا يتركها ولا يضيق عليها، فيكون القفص الذي يحبسها فيه مريح نافذ للهواء، وأن يعتني بطعامها وشرابها ونظافتها. إذا كان بهذه الصورة فإنه إن شاء الله لا حرج في ذلك. ورسول الله صلى الله عليه وسلم كما في الحديث الصحيح في البخاري كان يدخل على بيت أبي طلحة وامرأته أم سليم وعندهم طفل يكنى بأبي عمير، أخ صغير من أم أنس بن مالك، فكان يدخل عليه وكان معه طائر يسمى النغر أو النغر، يسمى النغر، فيدخل عليه وهو يلعب به والطفل مسرور بذلك. يوم من الأيام دخل عليه وإذا به حزين مكتئب، قد مات هذا الطائر، فقال له: ما فعل النغير يا أبا عمير؟ ما فعل النغير يا أبا عمير؟ الدليل على إقراره صلى الله عليه وسلم. ومن المعلوم أن لعب الطفل بالطائر أشد من مجرد حبس الطائر في القفص وإطعامه وسقيه والعناية بنظافته. إذن فسواء سمك أو طيور إذا وضعت بالزينة مع العناية بها فإن ذلك لا حرج فيه. أما أن يحبسها ويتركها جائعة ويتركها ظمأة ويتركها في قدر وبيئة سيئة فإن ذلك فيه إثم عظيم. والرسول صلى الله عليه وسلم
قد أخبر أن امرأة دخلت النار في هرة حبستها، لا هي أطعمتها ولا هي تركتها تأكل من خشاش الأرض. إذن فالأمر يحتاج إلى عناية. إذا وجدت هذه العناية ووجدت الحاجة فلا حرج في ذلك إن شاء الله. بارك الله فيكم. وهذا سائل يقول: هل يجوز لشخص أن يستعيد ماله المسروق عن طريق السرقة أيضا كأن يسرقه من السارق، أو على حقه يتحايل على الظالم الذي ظلمه فيحصل على حقه؟ أولا ينبغي أن لنا أن نشيع في مجتمعنا بين جيلنا الصاعد أطفالنا ومن نربيهم أن نترفع عن هذه الأخلاق بشكل عام. خلق التحايل، خلق الكيد، خلق اللف والدوران الذي يحصل عند بعض الناس، خلق الخيانة، خلق الغدر، خلق السرقة، خلق يعني الإساءة من بعضنا لبعض. ينبغي أن نتربى على الخلق النظيف والمعاملة الحسنة، وأن نتجنب الأخلاق السيئة من الكيد والمكر والغش والكذب والسرقة وقطع الطريق ونهب الآخرين ومطل الغني وإنكار المدين لمن أدانه وغير ذلك. هذه ينبغي أن تكون هي السائدة فينا. ثم بعد ذلك من أساء سرق أو ظلم، فهل يحق لنا وينبغي أن نكون يعني نقابله على إساءته بالإساءة؟ الأصل أننا لا نقابل الإساءة بالإساءة، بل نقابل الإساءة بالإحسان. ادفع بالتي هي أحسن السيئة، هذا الأصل. لكن فيه أحيانا يسمى مسألة الظفر. إذا سرق مالك وأنت متأكد أن هذا هو مالك في حوزة هذا الإنسان بعينه وليس بديلا عنه، وإنما حاجتك نفسها التي سرقت هي بعينها موجودة في المكان الفلاني لفلان ابن فلان، في هذا الحال وللضرورة يجوز إذا قدر أن يأخذها بدون ضرر يترتب على ذلك، ربما يكون أكثر من ضرر تركها، فيجوز له أن يأخذها. وأما الظلم، أن نقابل الظلم بالظلم، فلا يقابل الظلم بالظلم، والإنسان يعني عليه أن يكون عادلا حتى مع من ظلمه. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول: أد الأمانة إلى من ائتمنك ولا تخن من خانك. الأصل أن لا تخون من خانك، وأنك تؤدي الأمانة إلى من ائتمنك عليها، وأن تقابل الإساءة بالإحسان. أما الإحسان فمن باب أولى، هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ لكن في حالات نادرة، وبالذات إذا تيقن الإنسان أنه سيأخذ حقه بذاته أو أقل من حقه ويعفو عما بقي، فإن شاء الله أن ذلك لا يضر. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم وفي علمكم ونفع بكم الأمة. مستمعين الكرام، بهذا نكون قد وصلنا إلى ختام حلقة اليوم من برنامجكم أفتني. كان معنا ضيفا في هذه الحلقة هو فضيلة الشيخ أحمد بن حسن المعلم، نائب رئيس هيئة علماء اليمن. شكرا لفضيلة الشيخ وشكرا لكم أنتم أيضا على حسن الإصغاء والمتابعة، وإلى أن نلقاكم في حلقة قادمة. تقبلوا خالص التحايا والمنى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أفتوني. برنامج ديني تربوي يستقبل أسئلتكم وما يجول في خواطركم، يفتيكم فيه نخبة من شيوخنا وعلمائنا الأجلاء. أفتوني.